اليوم غنشوفوا صفحة 132 الوحدة الخامسة. Je lis. هنا l'objectif هو الهدف هو lire un texte informatif، أنك تقرأ نص غني بالمعلومات الإخباري، نص إخباري. Les états de l'eau، حالات الماء. L'eau se présente dans la nature. الماء يظهر في الطبيعة sous 3 états différents، في ثلاثة ديال الحالات مختلفة. liquide سائل، solide صلب، et gazeux يعني في الحالة الغازية ديالو. كيقول لك بأن الماء عنده ثلاثة الحالات اللي كيبان فيهم الطبيعة، إما كيكون سائل أو صلب أو غازي. à l'état solide في الحالة الصلبة، l'eau est sous forme de glace. الماء كيكون على شكل جليد، ثلج قاصح جليد، نيج ثلج أو غريل يعني تبروري، دوك مقطع شتا غليظة قاصحة تبروري. à l'état liquide في الحالة السائلة ديال الماء، l'eau se trouve dans les ruisseaux. الماء يوجد في les ruisseaux يعني دوك الجداول ديال المياه الصغيرة اللي كتكون في الوديان. les rivières هما الأنهار. les mers البحار. elle se présente يظهر أيضا على الحالة ديال sous forme de pluie في حالة أمطار، et de brouillard ولا ضبابة، ديك الضبابة اللي كتكون راه هي نوع من التساقطات ولكن خفيفة. l'eau s'évapore sous l'effet du soleil. الماء يتبخر بسبب ولا بفعل الحرارة، الشمس أو الحرارة. du soleil يعني الشمس بسبب الشمس، أو الحرارة لا chaleur كيكون سخون الحال، واخا ما تكونش الشمس كيكون الجو زامت. cette vapeur invisible هذا البخار الغير مرئي يعني ما كتشوفوش بالعين المجردة، سي ليتا غازو هو الحالة الغازية دو لو، الحالة الغازية ديال الماء. أو كيكون مثلا في الصيف راه كيطلع الغاز ولكن حنا ما كنشوفوش لأن كتكون الضوء بزاف ما كتقدرش تشوف. كتشوفو بحال مثلا في أيامات اللي كتكون الشتا ولا هاديك داك البخار اللي كيخرج من الفم وهاديك تما كيبان، ولكن بالنهار ملي كيكون الحرارة والضوء ما كيبانلكش الغازات اللي كتبخر. تقدر تشوفو مثلا وسط الدار مثلا كتكون كتغلي شي غلاية ديال الماء ولا هادي ولا شي براد داتاي كيبان لك بأن طالع منه البخار. نعاودو القراءة. les états de l'eau حالات الماء. l'eau se présente dans la nature sous 3 états différents: liquide, solide et gazeux. À l'état solide, l'eau est sous forme de glace, neige ou grêle. À l'état liquide, l'eau se trouve dans les ruisseaux, les rivières, les mers. Elle se présente aussi sous forme de pluie et de brouillard. L'eau s'évapore sous l'effet du soleil ou de la chaleur. Cette vapeur invisible, c'est l'état gazeux de l'eau. قراو كلمة بكلمة بالنسبة للناس اللي عندهم صعوبة في القراءة. Les états de l'eau. L'eau se présente dans la nature sous 3 états différents: liquide, solide et gazeux. À l'état solide, l'eau est sous forme de glace, neige ou grêle. À l'état liquide, l'eau se trouve dans les ruisseaux, les rivières, les mers. Elle se présente aussi sous forme de pluie et de brouillard.
l'eau s'évapore sous l'effet du soleil ou de la chaleur. Cette vapeur invisible, c'est l'état gazeux de l'eau. السؤال اللي يسولك هنا الأستاذ ديالك que vois-tu sur ces images؟ شنو كتشوف في هاد الصور هادو؟ تقدر تقول له لا مير، كيشوف لا مير البحر، لو سوليي الشمس، كنشوف أيضا لو اللي كيتبخر، الماء اللي كيتبخر، لو كي سيفابور فابور ولا ديال يتبخر، هاد الماء اللي كيبان لنا هنا أنه كيتبخر، سو لا شالور يعني فعل الحرارة. هنا كاين لي تيتر دو سو تيكست، شنو هو عنوان النص؟ ها هو هنا لي زيتا دو لو يعني حالات الماء، لي زيتا دو لو. هنا السؤال الثالث، قالك لو سو بريزونت في لا ناتور يعني الماء كيظهر في الطبيعة سو ديفيرون ايتا، حالات مختلفة. ليكيل شنو هما؟ غتقول له لي تخوا زيتا سون مثلا سوليد، هادي اس ماجيسكول سوليد. شنو آخر؟ ليكيد، سوليد يعني صلبة، الحالة الصلبة، ليكيد سائلة، اي غازو يعني الحالة الغازية. أقول لك نراجعوا هاد الأصوات اللي شفنا الدورة الأولى، جو ريفيز دي سون نشوفوهم. الصوت الأول هو اي، هذه بحال ثلاثة مقلوبة كتنطق اي، بحال نيج، غريل، نعاودوها نيج، غريل، سوليي، ريفيير، هذه هي اي. هنا الصوت ديال كا، كا هي كتكتب هكا الكتابة الصوتية، غازو، غازو، غلاس، غلاس، غريل، غريل. هنا الصوت ار، بريزونت، بريزونت، تخوا، تخوا، فورم، فورم، غريل، غريل، ruisseau, ruisseau, rivière, rivière, mer, mer, brouillard, brouillard, s'évapore, s'évapore, chaleur, chaleur. هنا الصوت ديال gazeux, vapeur, gazeux, vapeur, chaleur. ندوزو للسؤال اللي موراه، قالك entoure يعني دير دائرة على لو مو، على الكلمة كي كوريسبون او ديسان اللي كتناسب هاد الرسم. او انيمو ولا بلونت الماء، الحيوانات ولا المغروسات يعني النباتات. هنا كتلاحظوا بأن السحب والسماء تمطر، كتلاحظوا بأن الأمطار إذا شنو اللي كيناسب هو أو يعني المياه، الماء كيطيح. هنا السؤال الخامس كيقول لي لي فراس، قرا هاد الجمل وفهمهم بطبيعة الحال، واكتب écrit vrai ou faux، اكتب صحيح أو خطأ. نقراو الجمل ونحاولوا نفهموهم. dans la nature في الطبيعة l'eau est toujours la même، دائما هو على حالة وحدة، يعني الماء هو الماء، في الطبيعة الماء هو الماء. والصحيحة ولا خطأ؟ سي فو، الماء كيتغير، كيولي جليد، كيولي ثلج، كيولي بخار، إذا فو، هذه المعلومة خاطئة. قالك لو سو بريزونت سو تخوا زيتا، الماء يظهر لنا في ثلاثة ديال الحالات، طبيعة الحال سي فغي كيبان لنا في ثلاثة الحالات، هي الحالة الصلبة والحالة السائلة والحالة الغازية. إذا هذه الجملة صحيحة فغي. لا فابور يعني البخار،
et l'état liquide de l'eau هو الحالة السائلة للماء. الحالة السائلة للماء خطأ، هو الحالة الغازية للماء. إذا فو، جملة خاطئة. à l'état solide في الحالة الصلبة ديال الماء. لو الماء sous forme de glace. الماء كيجينا إما على شكل جليد، داك اللي كيكون في قطب المتجمد الشمالي وداك ولا الجنوبي، داك اللي كيتزلجوا عليه بديك الزلاجات، اولا شكل الثلج ناجي حتى هو صلبه واخا هشيش شويه ولكن حتى هو كيتسمى صلب. اي غريل، غريل هو داك التبروري، داك البرد. اذا هاد الجمله هذه صحيحه، سي فغي، لان من كيكون الماء صلب كيجينا على شكل جليد ولا ثلج ولا برد. اذا سي فغي. ندوزو اللي موراها سادسا، الجمله اللي كاينه شنو مطلوب منا. Je lis et j'écris. أقرأ وأكتب. Écris une phrase. اكتب جملة pour répondre à la question. باش تجاوب على السؤال. السؤال اش كيقول؟ Où se trouve l'eau à l'état liquide؟ فوكاش كيبان فين كيتلقى الماء بحالة ديالو السائلة. هو الماء اللي كنشربو لو بوطابل، هو الماء اللي كنشربو، هو نقولو se trouve dans les ruisseaux. مثلا dans les ruisseaux، دوك الجداول اللي كيكبو في الوديان والأنهار. dans les ruisseaux, les rivières, الأنهار والبحار. les mers et les océans كذا نقولوا les mers صافي etc. هنا قالك كومبليت لا فراز، أتمم الجملة. شنو هي الجملة؟ قالك لو à l'état solide، الماء في حالته الصلبة سي glace، إما جليد glace، نيج ثلج، و غريل ولا تبروري برد. انت هذه الصفحة 132 كملناها.